السلام، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وبأتم الصحة. اليوم غنشارك معكم أقوى وصفة طبيعية لعلاج الزكام، نزلات البرد والسعال الحاد. وصفة للكبار والصغار. كنحتاج واحد الفص ديال الثومة الحمراء كبير، بعد ما نقيتو كنقطعو طريفات صغار وكنضيف عليه 2 ديال المعالق كبار ديال زيت المائدة، وغنوضع الكاسرونه فوق البوطة على نار مهيلة، ونبدا نحرك الكاسرونه مره حتى كتحمر ليا الثومه وكتاخذ اللوين الذهبي. فالرواح كتير هاد الايام، فعاونوا ريوسكم بالوصفات الطبيعيه، بصراحه راه كينفعوا. هاد الوصفه بالذات نفعات ولدي، استعملتها ليه يومين والحمد لله ولا كينعس، ما كانتش الكحه كتخليه ينعس. صافي الثومه خدات ليا اللوين الذهبي، كنطفي البوطه، وهنايا غنضيف واحد المعلقه صغيره من سكينجبير او الزنجبيل، دائما كناخذوه من عند العطار وكنطحنوه عنده قدامنا. هنايا عندي العسل، عسل نحل طبيعي ديال الاعشاب، استعملوا اي نوع ديال العسل الطبيعي اللي عندكم، معلقه صغيره. وغنضيف واحد المعلقه صغيره ديال العصير ديال الحامض. صافي وكنخلط المكونات ديالي، صافي كنخليو هاد المكونات او هاد الوصفه حتى كتدفى، وكناخذوا معلقه كبيره في الليل قبل النعاس ومعلقه كبيره في الصباح مورا الفطور. فانها وصفه فعاله باذن الله، نتمنى تجربوها ونتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وكيكونوا هادو هما الوصفات 4 اللي شاركت معكم في واحد الفيديو في القناه. اللي ما شافش الفيديو فرجعوا وشوفوه، الوصفات كلها فعاله باذن الله وكتنفع، فهي مجربه. فانا دائما كيف ما كنقول لكم، ملي كنستافد من شي وصفه كنبغي نتشاركها معكم باش تعمل فائده، والله يشافي الجميع. وكنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو، وما تنساونيش من لايك وبارطاج الفيديو باش تعمل فائده. الى اللقاء.